صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إني أسألك خير الأمور. اللهم إني أسألك خير الأقدار. اللهم إني أسألك خير الأيام. اللهم إني أسألك خير الحياة يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك خير الأمور. اللهم إني أسألك خير الأقدار. اللهم إني أسألك خير الأيام. اللهم إني أسألك خير الحياة يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك خير الأمور. اللهم إني أسألك خير الأقدار. اللهم إني أسألك خير الأيام. اللهم إني أسألك خير الحياة يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك خير الأمور. اللهم إني أسألك خير الأقدار. اللهم إني أسألك خير الأيام. اللهم إني أسألك خير الحياة يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك خير الأمور. اللهم إني أسألك خير الأقدار. اللهم إني أسألك خير الأيام. اللهم إني أسألك خير الحياة يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك خير الأمور. اللهم إني أسألك خير الأقدار. اللهم إني أسألك خير الأيام. اللهم إني أسألك خير الحياة يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك خير الأمور.
اللهم إني أسألك خير الأقدار. اللهم إني أسألك خير الأيام. اللهم إني أسألك خير الحياة يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك خير الأمور. اللهم إني أسألك خير الأقدار. اللهم إني أسألك خير الأيام. اللهم إني أسألك خير الحياة يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك خير الأمور. اللهم إني أسألك خير الأقدار. اللهم إني أسألك خير الأيام. اللهم إني أسألك خير الحياة يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك خير الأمور. اللهم إني أسألك خير الأقدار. اللهم إني أسألك خير الأيام. اللهم إني أسألك خير الحياة يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك خير الأمور. اللهم إني أسألك خير الأقدار. اللهم إني أسألك خير الأيام. اللهم إني أسألك خير الحياة يا أرحم الراحمين. اللهم إني أسألك خير الأمور. اللهم إني أسألك خير الأقدار. اللهم إني أسألك خير الأيام. اللهم إني أسألك خير الحياة يا